السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة لاباس. اليوم جبت لكم احسن طاجين ممكن انكم تذوقوه، واحد طاجين بنين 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 وبنين بزاف، غير جربوه وما تنساوش الدعيوات الزوينين من عندكم. هاد الطاجين كنبداو به، كنديروا شوية د البصيله وتنشحروا اللحيمات ديالنا، كنخليوهم يتقلاو مزيان، كنقلبوهم ونقلبوهم ونخليوه يتقلى مزيان، وكنشدوا شوية ديال خيزو. الا عندكم شي واحد خيزوه قطعوها طريفات طويلين وديروها لتحت من اللحيمه، حيت تحطوها لتحت غادي يطلق واحد البنه لذيذة بزاف. نخليوهم يتشحروا مزيان، نقلبوهم بيديداتنا وكنخليو هاد اللحيمات حتى يشدوا راسهم مزيان. وهنايا في جهة اخرى رحنا درنا قطعنا الخضيرات ديالنا، البطاطا، جوج بطاطات وواحد القرعة وواحد السلاويه، هادو هما المقادير اللي كاينين. كنشرملوهم مع شوية تحميره، شوية د البزار، شوية السكنجبير، شوية د المليحه، ونديروا شوية ديال الخرقوم، واحد الضامه صغيرة ديال الزعفران الحر، ضامه صغيرة، وكنخلطوهم مزيان ونخليوهم يندمجوا بوحدهم. عاد من بعد كنديروهم في الطاجين ديالنا وكنخليوه يطيب بالمهل. ها هو كيفاش كيتكتك، ها هو البنه تاع عاطيه منه لذيذ بزاف. جربوه، ما تنساونيش باللايكات وتتبع القناة، وديما دقوا الجرس باش يطلع لكم ديما الجديد وتشوفوا شنو كاين. ها هو الطاجين ديالنا كيفاش كيتشحر وكيتكتك، راه بنين بزاف. بصحتكم وراحتكم. نتمنى ان هاد الاكلة تكون راقت الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش باللايكات ومتابعة القناة، وشكرا، الى اللقاء. هذا الطاجين صحي 100% وطيب غير بالمهل. الله يعاونكم، نهاركم سعيد، شكرا، الى اللقاء.